لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول